السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم في قناة سوق العقارات اسكندرية شاطئ النخيل. بنقدم لحضراتكم النهاردة عرض جديد ومميز جدا، شقة بالعفش والأجهزة الكهربائية في موقع مميز، وتبص عندي على منتجع سياحي وحمامات سباحة، مساحة 150 متر بسعر لقطة داخل القرية. بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ مع بعض العرض. شقتنا اللي فيها العرض عندي هنا عداد الكهرباء الخاص بالوحدة بتاعتنا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ما شاء الله تبارك الله. ربنا يا رب يكرم ويبارك لصاحب النصيب. على يمنا هنا موجود عندي مطبخ أمريكاني، والمطبخ عندي هنا من الداخل. وقصادنا هنا موجود عندي ريسبشن. كبيرة عندي ما شاء الله، مربع موجود فيه الانتريه والسفرة، ومتشطب عندي تشطيب هادي جدا، تشطيب كلاسيك. بنطلع عندي نبص على البلكونة ونشوف رؤية المنتجع السياحي وحمامات السباحة. عندي هنا تراس رائع وكبير ما شاء الله، ممتاز جدا. وإطلالة عندي هنا ممتازة على مساحات خضراء وحمامات السباحة. باركنج خاص. روت ريسبشن عندي هنا من زاوية تانية. رؤية المطبخ عندنا هنا من الأمام. بندخل نبص مع بعض عندي على غرف النوم والحمام. على شمالنا هنا موجود عندي الحمام. وقصادنا هنا موجود عندي أول غرفة نوم. كبيرة وممتازة ما شاء الله. الغرفة عندي هنا ليها بلكونة وتبص عندي على الشارع. جنب منها وشاطر موجودة عندي هنا الغرفة التانية. ممتازة جدا ما شاء الله. وبتطلع عندي برضو هنا على البلكونة، بتبص عندي على الشارع، نفس إطلالة الغرفة الأولى. بعدها مباشرة موجودة عندي هنا تالت غرفة نوم. دي هنا عندي الغرفة التالتة. مساحتها كبيرة برضو ما شاء الله، وشايلة معانا 2 سرير كبار ودولاب كبير. بتبص عندي برضو على الشارع ما شاء الله. الغرف عندي والريسبشن كلهم يبصوا على الشارع. بنطلع نبص مع بعض عندي على البلكونة الرئيسية ونشوف رؤية الشارع. عندي هنا إطلالة الشارع، شارع عرضه 12 متر، وتراس رائع وكبير وممتاز ما شاء الله. دي عندي هنا البلكونة. قصادنا هنا موجود عندي شارع 10 والسوق التجاري والخدمات العامة. الموقع مميز جدا، يصلح للسكن الدائم والمصيف والاستثمار في المستقبل. ممتاز جميل جدا جدا ما شاء الله. وبكده العرض بتاعنا يكون قد اكتمل، ونتكلم مع بعض على تفاصيل وحدتنا بالكامل. بسم الله الرحمن الرحيم. عرضنا النهارده من قناة سوق العقارات في اسكندرية شاطئ النخيل، شقة مميزة جدا في الطابق التاني علوي، تاني طابق بعد الأرضي. العمارة عبارة عن 5 طوابق، موجود عندي حارس خاص للعقار وسلم مريح جدا عندنا في الطلوع. وشقتنا مسجلة في جمعية 6 أكتوبر التعاونية للبناء والإسكان والتعمير، وكاملة العدادات كهرباء ومية زي ما احنا عارفين، بنستلم آخر فواتير بتاريخ اليوم. المساحة الإجمالية للشقة 150 متر صافي. السعر 880 ألف جنيه كاش، والسعر قابل للتفاوض. السعر بالدولار 19,000 دولار. ما شاء الله عرضنا كويس ومميز جدا جدا، وربنا يا رب يكرم ويبارك لصاحب النصيب. نشوفكم ان شاء الله على خير في شقة جديدة وعرض جديد وعقار جديد مع قناة سوق العقارات في اسكندرية شاطئ النخيل.